اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to Iqra with Iqra. This is the last segment for today, Khatm al-Quran. Let's straight away go to Zara's sister and continue the recitation of Surah Nuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yeah, what's your name? Aisha. Aisha. When you're ready, you will continue from where Zara left off, okay? Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين يجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. Okay, lovely. Jazakallah. Thank you so much, Zara and Aisha. Let's now move on to our next viewer. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhibullah? No, Maryam. Maryam. Okay, Maryam, when you're ready. Which ayat? It's ayat number 21. Okay. قال نوح ربي. Yeah, from the top of the screen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نوح ربي إنهم. No, Rabbi, the bar's not going to be long. Rabbi innahum. ربي إنهم أفوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواء ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. Okay, lovely, Maryam. Who's is Muhibullah there? Abdullah? Yeah. Okay, give it to them, please.
عليكم السلام وبركاته. والسلام ورحمة الله وبركاته. Muhibbullah, carry on please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله